Okay يا جماعة، عدنا ال story مرة ثانية، so بدنا نعمل على اساس انه هلا بلشناها. Okay guys، طبعا بدي اورجيكم هلا مين معنا باللوبي. اول شيء معنا السلام عليكم، مرحبا. مرحبا خالد. لا لا صح؟ لا لا صح. لا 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 محمد. لا لا محمد. كيف الحال؟ تعرفني؟ طبعا أكيد. انا بصور طبعاً. هيك على ال social media. بشوفك والله كثير. الله يسعدك. شو يا رب. اخبارك؟ وامبارح تصورت معي انت صح يا جماعة؟ عملت شفتوا فيه مقلب الصبح من تفتيح عيونه. اول عيوني ايوه بس الصح عملت فيه مقلب الان. عملت فيه مقلب وراح انزله على اليوتيوب. مقلب مقلب. حط فيه اعلانات. المهم معنا المفاجأة الكبرى. الليل قد صار لك عم تستناني؟ طبعاً. 5 دقائق. أنا okay نمت، صحيت الساعة 10، نزلت شربت كاسة قهوة زورات لأنه تعبان صوتي رايح تغيير الجو، ورجعت نمت. رنت علي لانا على 10 بتحكي لي أنس بدي مصور، بدي أصور فيديو مهم. حكيت لها خلص اعتبري المصور صار جاهز. تعال ايش تعال. صار؟ ايش صار؟ قلت لها المصور جاهز، رنيت حجزت المصور، رجعت نمت، رجعت رنت لي قالت لي طيب بدي شو قلتي لي؟ بدي اروح اكل منسف. بدي اكل منسف، قلت لها خلص okay تمام، رجعت نمت. المهم قالت لي يلا انزل انزل انزل، لبست وخلصت والله لسه نعسان، نزلت تحت على اللوبي وساعة ونص حتى نزلت. بس انا محترم هذا الاشي ومقدر لانها ضيفة، لو انها مش ضيفة سحبت حالي وجد رحت. وهي هدية كمان، يلا. ما بدي خلص يعني والله كثير تأخرت بطاطا هيك. بس شو والله بيستاهل ال outfit شو. طيب بتعملي انا المهم. بقيم ال outfit تبعك وانت وانا بتقيمي. بقيم هذا outfit انه حلو يعني قصدي. بتقول هذا ال outfit تبعك يعني شو اكثر من هيك؟ لا، لا، جاكيت بلوزة. والله طب okay يلا بالدور، انا بقيمني اول يلا. 10 من 10. البلوزة لابقة على الأبيض وحبيت.